دور على مكان اقدر انام فيه بامان. يا ما سألت كتير وين التغيير، هالتفسير لكل شي عم بصير. انا الاقرب للارض بحر وما تغوى، صبح ورد غير عن سباح الابسات غير عن سهم بلا وتد. اهلا في الولد في البلد ما تقارن هادي بتبعتك. انا هون انسان اغلى سلعة، اغنى الناس بسوق الجمعة. ان الكوميديا سمعة، السينما خدعة، والوقعة مع الانثى وقعة. تعب وقلب كترة كلام، وراه كتاب حبر واقلام، نرسم مجرى حياتك قدام. هون قصور فيلل بيوت بغرب عمان زي ما لقوه اركب. انا ماخدك لفة ما تضلك شاعد على الحفة، احنا نصنا مسلح ونصنا التاني واقف وجهه للحيط ومشلح. انه هون بعد الساعة 2 مين اللي ما بترنح هون بتوقع تلمع السكاكين بيكتروا الدباحين مجرمين ورا العبايات كبرى الجنايات. في ساعات الفجر الاولى اقول او ما اقول خايف تعرف شو بقولوا عنا عن اللي بالليل بوصولوا بالليل بجول. هون شفت الصباح لإلكم لوظايفكم، هون ما حدا بأمن، هون ما حدا متأمل، بنفس الوقت ما حدا متحمل. هون حفرنا هون دفنا لو سمحنا، هون سكت الكل اتكلم فنا، هون الكل مبدأ بتبنى بيعيش جواته هون وشمنا. هون يا معاك يا ما معنا، هون الوعد اللفظي ماله أي معنى. دور على مكان اقدر، دور على مكان اقدر، دور على مكان اقدر انام فيه بامان. دور على مكان اقدر، دور على مكان اقدر، دور على مكان اقدر. هون شاطر اكتب اسمك، هون إن لم تكن ذئبا عاد الباقي عندك. هون العقل منك، هون عمان معلم شوي من بعد اذنك. هون محجم الفنون رغم انه هون في ناس شغلتها الشاغلة انها تعزف على القانون. هون بتتراكم ديون وعلي بعدك الدور، ما مصدق ثورة تقوم عشان الكشرة تدوم. غلي بنزين رخصة بتدور، هون رخص مواطن هون دورك معنا. فصار بدنا ناطح الساحات قوينا، شكلنا نسينا يا مكان الدينار مكفينا. هون الدولار مغطينا دف الجولة ومش بدينا. قطع الارسال سيبك من سنسالي انا وشوف ابو سنسال شو بايده بناس ترسال. لسان شغال بسماه عمان مسلسل ضخم، كل الشعب بيمثل، كل شي بيطول هون كله بيأجل. بدك حقك؟ لا، بما انه فيش بيننا ورقة مرحبا. عنا كراج على الكهرباء، مسامحين بضريبة اكسجين، خد نفس ببلاش بس عاد التاني دين اللي عاش على المعاش ما عاش. ليلة سهر براتب شهر، شركات انتاج عروض ببلاش. اذا لسه مش زاير عمان حضر شنات السفر خد مكاني. هون موسيقى عامر هي الماخدة، مصرف احادي الشاب منيح بس انتقادي. هون حال السجون يا محكوم مع الاشغال يا مشغول مع الاحكام، والنادر انك تكون مظلوم عند الحكام. هون اوعى عينك تغرب من السر اللي في بيرك تروي عطشان لكتر الكلام، لسانك حد مصيرك. 9 6 2 متر مكعب هو حجم المصيبة. هون فنان محلي يعني تغني للناس القريبة. هون ما فيش مصيبة بعيدة، وضعنا تحت الحديدة. فتح جريدة ادور على اي اعلان عن اي مكان اقدر انام فيه بامان. دور على مكان اقدر، دور على مكان اقدر، دور على مكان اقدر انام فيه بامان. دور على مكان اقدر، دور على مكان.